انا ما حاسس اضحك ولك. شو في؟ انا عملت حاجة وحشة بدون قصد، انا بعتذر لها والله قدام الناس كلها، بس انا نفسي ترجع لي تاني يعني. انا والله ما عارف اركز في شغلي معقول لحد 2004 سنة ولا في حياتي ولا عارف انام اصلا. حبيتها، انا ماليش سلطة على قلبي يعني. سيدنا عمر قال لا تسأل محبا لماذا احببت، ان الله يقذف الحب لا في قلوب. يبكيني الزلمة من كتر ما عم يبكي. انا ماليش سلطة على قلبي، ربنا هو اللي زرع في قلبي محبتها. هقول لك على حاجة، انا ابويا اول مرة يحضني اول ما شافني شكلي عامل كده وجع في قلبي، اقسم بالله ما توصفش وجع القلب اصلا. لا حول ولا قوة إلا ربنا بالله. وحده بس اللي حاسس بيه، اقسم بالله يعني. هذا الله يهدي بالك، الله يهدي بالك يا زلمة. بيحكوا لك الرجال ما بيحبوا. هي من حقها تخاف عادي، بس انا والله ما وحش، انا بعتذر. معقولة في عالم بتحب لهالدرجة؟ هيك okay. خوف؟ لك يا اخوان، okay okay في حب، بس واحد هو بس يا جماعة هذا مو طبيعي بالحب يعني. جد جد. لا لو انا عملت حاجة وحشة بدون قصد. بقى جو عليه بقى جو. انا بحبها. من تتواعد ويا حبيبتك وفجأة يجون جماعتك. جو عليه بقى شلون يبقى عليه. وقف وقف بقى وقف طلع. شباب طبعا انا مو لك ما معنا مصاري، بدهم يطلعوا مع البنات وحياة القرآن عم نشحت بباب توما مشان نشتري لنا كاس شاي واخذ مني 3000. بتعرفي شلون رجعنا؟ قلنا له يا عمو ان شاء الله ما معنا مصاري رجعنا. ولا طلعونا مع ختيار، الختيار قاعد قدامي عم يضحك علي، هذا بده كابتشينو، هذا بده ليمون ونعناع، وانا بدي لبن وثوم. شوفي لبن وثوم. شو صار بعدين؟ شو صار بعدين؟ لك شو سويت فينا انت وباب توما يا وحياة القرآن؟ بتعرفي ما صار لي اسبوع نازل من العراق، كرهوني حياتي. لك بتعرفي؟ لك حتى ختم بوجهي ما خلوا لي، جواباتي شقشقوها، بوطي شلعوه. يا جماعة معقول أنا اليوم فيني شيء ما عم بقدر أضحك على شيء؟ فرطت والله فرطت. لا لا هذا ما عنده شيء والله شيء المقطع، بس رجعت يعني. لا تكتب، لا تحكم على الكتاب من غلافه حرفيا. من غلافه. 私の名はケラユスカ、年齢33歳。 صوته حلو. 天気予骨からは طبعا حلو. صوته فخم والله، ترى صوته فخم حلو. فخم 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 صوته. ترى هذا في عالم وينك بتدفع عليه فلوس عشان رجع رجع شغله، رجع شغله. 私の名はケラユスカ。 ترى هذا في عالم تدفع، هذا بتعرف هذا صوته بس صوته. حاسه انه مو هو هذا يعني. هو ما هو يا هو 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 حبيبي هو. ترى هذا في عالم تدفع عشرات الالاف الدولارات عشان بس تاخذ يجي يدبلج مسلسلات وهيك. جرب تقول لا بدون ما تعتذر ولا تبرر. يعني مثلا اذا في احد تكلم قال شو عندك اليوم ودي اشوفك، بدال ما تقول والله المعذره منك انا اليوم مرتبط بودي اهلي وما اتوقع يمديني، وتقول له كل هالسالفه، جرب تعطيها الرد. جرب تقول شكرا انك تواصلت شوف. معي لكن ما يمديني، وان شاء الله انك تستمتع بوقتك. انا ويا البيست. الو. الو السلام. هلا علاوي. اقول لك بروح اليوم تعال نطلع نروح للقهوة بالليل. والله علاوي يعني شكرا لأنه تواصلت معي، بس ما اقدر، اتمنى تقضي وقت سعيد. بخير اقضي وقت سعيدة بخيرية. okay يلا يلا. لازم يسبه واحدة. هذا زنور، زنور رفيقه قال له ما تتخيل، ما يمديك. تتخيل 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 تخيل واحد يقول لك انت، تخيل واحد يقول لك ما يمديني. تتخيل انت طلع الفيديو كم like جايب، شوف الفيديو كم like جايب، كم صفر وكم شو هاي شنو؟ شلون؟ شنو هاي؟ شلون؟ تتخيل اقول لك يا علمدار، اقول لك مكالمة والله انا live يا علمدار، قلت لي يلا يا شاء الله هيك ما يمديني. وتتهنى انت ومتابعينك يا عمري، والله ما يمديني. اسمع قلت لكم مشاريع نور شباب، قلت لكم مشاريع نور. اول ما يدق لي تليفون وينك يا ابن فلان؟ اقول ابن فلان، ايه ابن فلان. ليش حط like، بده يزيد واحد، حط like. ما عم يزيدوا. لا الاصفار، اسمع الاصفار لسه ياخذين على اليمين كثير. ليش؟ معقولة هون في لسه هون عم يحطوا في صفار. هون like بكون يا اخوان من كثر ما في صفار. عم حط like هون عم يدغ اخو لا يا 1 2 3 4. على شو لكان؟ ليش شكل لايكات على شنو؟ ما شفت لها العمر اشوف خير الدم. ما حلو. بين كل ثمان أردنيين في 10 يؤمنوا بوجود ذهب تحت دارهم أو بحديقة البيت. البنادول والحبوب الأحمر والأسود. الله يطعمني، ما الله يطعمني أنا بس ضحكت معكم. خلص حلو. على أي شيء بيضحك، على أي شيء بيضحك. إخوان إذا أنا ضحكت بحس حالي خرية أحيانا. شغل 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 انجلز ليج هي مدري شو. Wait a minute. Oh, no. عم بيمزح ولا لا؟ ذكاء اصطناعي. Wait a minute. ولك ليش هيك اللايكات عندي؟ ولا في glitch؟ شو ست اللايكات تراي اكثر من 6 مليون. بس 36,000 like. 6 مليون يا حبيبي. 6 اصفار، 7 اصفار، 1 2 3 4 5 6 7. This is almost surreal to me. This is biblical. Uh-oh. Uh-oh. No, no, no. وربي ما له ذكاء اصطناعي كان هوا. خلي خلي سهل. زين يا اخي نزل الصوت. I don't speak in English. I don't speak in English. شكلهم يحسبونا قالت كلام مهم. Very good. So, but I speak in English 50-50. Thank you. Thank you. مين اللي جواد اللي علمك تحكي English؟ لا العلامة تسفل على اساس يعني okay. شوف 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 هذا شوف. حالي مع البطريق الانجليزي بتاعي. Yes, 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 yes. Yes, no. Yes, no, yes. Yes, yes, yes. No, yes, yes. ايوه. هلا هذا عم يضحك جد ولا عم يمزح؟ ايش هو؟ ايش باك انت، ايش باك؟ Yes. ضحك يا هادي يا علمدار؟ لا لا والله لا. خلصنا زين ها بطلنا. تعيش مع امك وابوك بعد 21 عاما سيصيبك لعنة الفقر والافقار والفقور وتمشي وتحط عينك. لا. القاهرة. شوف هذول بتضحك، انا ما عم بتضحك يا اخوان، ليش؟ معقول انا مزعوج؟ والله بتضحك. كل الناس انت صير خرا. كل الناس تزعل وتبكي في المطار عشان المطار. يسافروا بلدهم. تحرم علي اليمن مثل ما تحرم علي امي، ما عاد اجلس فيها دقيقة. ارتيريا ولا شيء. اسرائيل ما اعيش في اسرائيل، ما تجلس في البلد هذا، ظلم ظلم ظلم. اي والله يا اخوان هذول هيك بيطلعوا من. زين تجاوبني؟ اجاوبك، انت شيعي؟ ايوه. شنو هو الحركات السبعة؟ يلا. حركات السبعة؟ ابشر. ايوه يلا عد لي انت. هذا على مدار صار شيخ. قلب ياباني. لا لا ترى قلب ياباني عن جد انمي. وربي مطبقين دبلاج مستحيل، ترى قيقنة. انا لحبيبي وحبيبي الي، اغنية للمطربة صباح، فيروز، فيروز، سلوى القطريب، ماجدة الرومي. فيروز ما تهجي اغاني، لا الاغاني مالتها ايه يعني حماسية او لا لا حماسية او يا زلمة. فاحت ريحة الباب يا هلا طلت الاسود، الله ولبست العقال، الله وشيالة الفرود. هز هذا اكيد باشا. نور يا نور يا نور. ليش ما بتنزل من سيربح المليون نتسلى فيها شوي على ال live؟ ان شاء الله السنة الجاية. والله السنة الجاية بدنا المليون، نحن بدنا المليون. ما عليك. سكر الباب على رجلها. تعال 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 تعال، عرفه ذا، عرفه عرفه عرفه، والله اني عرفه. تبون الخمكم؟ قرب قرب قرب. تبي اعطي صوت صح؟ I am not in danger, Skyler. I am the danger. A guy opens his door and gets shot and you think that of me? No. I am the one who knocks. نفسه اللي طلع معه على الديسكورد، كاني جابه حكى معه على الديسكورد، جاب له مليون like على التيك توك. قوي قوي قوي. ماما، متأكدة انك حطيت ال AirPods على الشاحن؟ ايوه، راح حطيت لك اياها توصيله، شوفها. طيب يلا بشوفها، يلا سلام. شوف شوف. قالت لأمي حطيت ال AirPods على الشاحن. شوف. ماما، متأكدة انك حطيت ال AirPods على الشاحن؟ هاي امه دخيلة امها. الله. ما ضحكت، لا والله هي لازم تضحك، بس انا ضحكت، ما بعرف ليش. معقولة انه الاستيعاب عندي بطيء؟ والله استوعاب. انا لو معلم عند المسامح كريم، وبعد ما تركت الشغل من عنده. المعلم. هذا مالو هذا؟ هذا اقعد يا زلمه. هذا ما عرفتش اشنو كيدير هنا، هذا مالو جيبوا لهنا. طلع. يا الله شو ضحكني. نور، نور. هذا الفيديو بضحكني، اول فيديو بضحكني، هذا الزلمه بضحكني. عارف حتى الفقراء بالصين يعني. الشحاد عندهم صار عنده متطور باركود. اكثر من المثقف والمتعلم عنده. امجادية شلون يدفعوا لهم اونلاين على حساب البنكي تتحول. عنده حساب بنكي الشحاد. WeChat also have، عنده WeChat وعنده عنده واحد بيدلي. يا اخوان شو تريد؟ عنده وسائل الدفع موجوده عنده، USDT، شام كاش، Western Union، Visa card، وجه لوجه PayPal. كمان موجود. شو تريد موجود. كاش حتى موجود. شو تريد موجود. اثنين هن. okay okay، راوي التحويل وين نجيب التحويل؟ طيب، حول له واحد رمبي. thank you. تطور ولا يا تطور. لو ما ستر الله ذنوبنا وعيوبنا الجلسة الصناعي لكانت مثل زبد البحر. شبهها. عليك هذا احلى حمام. وين ابو يعطيك العافيه. انت حلو، حلو، هذا حلو. ما استوعب، ما استوعب. والله حلو حلو والله حلو. راسي يا غالي، مع مش شطافتي مو شغاله، شفت لي شطافتك شغاله. لا حلو، نظامي حلو. نظامي بدون حيطان هدول. لا لا، حلو حلو. حلو حلو حلو. يلا يا جماعة الخير، نجدد لكم المتجر على السريع. يا جماعة كل يوم نجدد لكم اياه خلال دقيقة واحدة، ما راح نطول.